راح يشوف المهرجين. ضيعنا الولد، ضيعنا الولد. جيسون. هلا والله حبايبي، وهلا والله بالبونشاويين. طبعا اليوم عندنا لعبة Heavy Rain، واحدة من اقوى العاب طور القصة وحصريات ال PlayStation. اللعبة قديمة شوي، بعرف شوي راح يكون عندكم الجرافيك تقول لي زاك قديم، ولكن اللي متابع لعبة Detroit Become Human، هي اللعبة راح تعطيك نفس ال vibe والتأثير وال يعني الذكريات تبع اللعبة، لانه نفس طريقة اللعب وتقريبا القصة قريبة جدا من بعض، وراح تستمتع جدا فيها. فانصحك كالعادة انك تجيب شيء تاكله وتتسلى فيه مع الفيديو. بالاضافة قبل ما نبدا، اذكروا الله يا اخوان بالتعليقات، وصلي على النبي، وخلينا نبدا. شوفوا اللعبة قديمة من ال PlayStation 3 وانعمل لها remake. okay، صوت لعبة اتوقع نظامي عالي مدري، فراح نتابعها مع بعضنا، واللي بيعرف قصة اللعبة لا يحرق. راح احاول اني اختمها ببثين وبكم فيديو ان شاء الله. okay، حركات PlayStation، اضغط واسحب الماوس لفوق. اكيد لازم تلعب على ال joystick، بس راح العبها على الماوس انا وال keyboard. slowly ببطء، خليه يقوم اللاعب ببطء. شوفوا ال details عند PlayStation، مع انه اللعبة قديمة. بنوطي الصوت شوي بس. هاي غرفة النوم تبعي. اوه، عجبتني حركة تحرك الماوس هيك حتى تفتح، حرك هيك حتى تسكر، فهمتوا كيف؟ At any time you can listen to what your character think by pressing. في أي لحظة بدك تشوف إيش الشخصية تبعيتك أو الذكاء الصناعي تبع الشخصية عم يفكر، إذا ضغطت هي بده يتحمم. okay، جي على باله يتحمم. okay. I better take a shower and get dressed before I go downstairs. في عندنا رسالة، خلينا نشوفها من مين. Gone shopping. I'll pick the kids up from school at lunchtime, and then I'll come home to get things ready for Jason's birthday party. Don't work too hard. I love you. okay، مرته عم له راحت على ال shopping، يعني تسوي تبضع، وهي وجاي راح تجيب الاولاد من المدرسة ويجازوا يمكن لحفل جيسون يلي جيناسون، ما بعرف هو ابنهم يعني. ف okay، هلا الحمام اكيد مو برا، بس خلينا ناخذ مثل ما بيقولوا breathing، يعني نفس هيك سريع، نتامل الطبيعة. خلص تاملنا الطبيعة. And now we go لوين؟ ناخذ shower. اوه البلبلي، هذا هو البلبل اللي بيقول لك صوته صفير البلبلي. I like. تأملنا العصفور، انتهينا من تأمل العصفور. طيب وين الحمام؟ damn يا البيت تبعي، شوفوا بيتي قديش فخم. okay، قبل ما تروح على الحمام يعني لازم you know، okay لازم فلاش يعني. okay yep، ما في داعي نعيف هدايا لغيرنا. نفرشي اسناننا او نحلق دقني اول شيء. ايه على الخفيف هيك. okay slowly slowly مشان ما اجيب العيد مثل ما انا بجيب دائما وبطلع لكم على ال stream بلا دقن. I like. اذا عجلت يعني حركت الماوس بسرعة احتمال اضرب دقني. I like man. نفرشي اسناننا كمان. hold pause. يا ليل. لا لا لا، ما عم اعرف فرشي اسناني شباب. خلص حاج حاج حاج، ضلنا تفضحنا ولي شباب. okay انتهينا من فرشية اسناننا. we like. okay نشوف حالنا بالمراي نظرة أخيرة. مز طبعا على الآلي مو للشخصية، يعني قصدي على حالي، أنا مفكر هلا داخل بالجو. okay متقمص الشخصية لأنه هلا يا معلم ايش نحط؟ okay details كتير، details كتير، details كتير باللعبة. طيب تحممنا، خلصنا، اخذنا shower سريع. طبعا الاولاد مو هون، راحوا على المدرسة لانه. او في عندي مهارات. okay شباب شوفوا مهاراتي. man I should get dressed before going downstairs. لازم نلبس صحيح. شباب وين رايح هيك يعني؟ okay انت لحالك بالبيت يعني، بس انه مو بالمرة، لا تنسى اليوم العيد الميلاد تبع ابنك يعني، ف يعني اقل شيء لازم يعني تلبس، يعني مو تتمشى على كيفك يعني. classic، classic dad. خاتم، قميص، بنطال. Better get some work done. Okay. بيقول انه انبسط يعني بالحمام ورفرش. هلا وقت انه ايش، بما انه لسه اولادهم مطولين بالمدرسة فممكن نروح نشتغل. طبعا ال control شوي صعب على ال keyboard صدقوني. The character thought change with the situation. Okay، عم لي انه افكار اللاعب تبعك وقراراته راح تتغير بحسب المواقف اللي انت بدك تحطهم فيه. ترويقة. Okay حبيبي، ما انا لخلص الصحن كله يعني. مع صوت الموسيقى جدا. سوي لنا كوب من القهوة المنعش. حبيبي مو ضروري تشربها فورا يعني. Okay. الزلمة عادي بده ياكل كل شيء، يشرب كل شيء، فهمت كيف؟ الصبح فورا قهوة، عصير، ايش حله؟ حلو تقييم برادات، يلا. ها ها. Okay طلع عندنا مهارات بال drifting. هلا اتوقع انا ممكن اطلع لبرا كمان استكشف. Yep. خلينا نشوف ايش في بالبيت تبع الشجرة تبع الاولاد. ما اقدر اطلع لهم؟ No. او في شيء على الارض هون. لعبة. Okay. انا راح اطالع الطفل يلي بداخلي واطالع كل امكانياتي اليوم. ايش كمان بدك تقرا يعني؟ انه روح اشتغل يا اخي. انا مهندس، مهندس، مهندس. هذا مهندس. لهيك تصميم البيت حلو وجميل. ضل شي عندك ما سويته اليوم؟ Okay. شغل فيروز. يا رب. اخ، ارسم لكم هلا، اصمم لكم بناي على كيف كيفكم. شوفوا تصميم الابنية كيف بيصير. هيك هيك وبعدين هيك وخلص، هاي سوينا بناي. Okay. Okay طلعت بناية عن جد. Okay. لا لا خربت الرسمة. Too fast. لك ايش؟ Okay. Okay. هاي المسطرة. Oh my god man. Hold يعني Q؟ Man ايش كم I like. بدي اشوف بالاخير شلون بدها تطلع الرسمة. اوه اللي يحكي على صاحبنا يبلع ban. شوف يا حبيبي شوف. Okay لازم تكون سريع شوي. I like. اوه ايش ضل كمان؟ توقيعي. Okay. The plans are coming along nicely. Should be finished by Monday. I like. لا لا سوينا رسمة اسطورية. GG. تقييمكم من 10، 10 من 10، بحط اقل من 10 يبلع ban. شلون؟ لا حدا يحكي؟ Perfecto. طيب okay خلصنا، ايش نسوي هلا؟ نروح نتفرج على التلفزيون ولا مين اجى؟ Hey, take it easy. You're gonna knock me over. روي يا شباب، بدكم So this is your big day, huh? Am I grown up now? هذا ابنه اللي عيد ميلاده اليوم. اليوم عيد ميلادك، صار عمره 10 سنين. But you're getting there. Now can I drive your car? عم له معك سيارتك؟ I think you're gonna have to wait a little while for that. لا استنى، يعني لسه ما صرت كبير لهالدرجة. Ethan, can you please help me? ساعدني يا إيثان. I'm coming. طيب ما عندنا كلهم يعني. They've been so excited since this morning. الأولاد كانوا متحمسين من الصبح. ما خرجوا نسيطر عليهم كان بسبب حماسهم اليوم. كيف كان يومك؟ Yep. I made some pretty good progress. I've just got to work on a few more details and then I should be ready to present the plans to the client. Ugh, I've got a billion things to do. It'll never be ready before Jason's pals arrive. قلت لها أنا خلصت شغلي، قلت لي لازم عندي كثير شغل. Can you please help me? ممكن تساعدني بإيش؟ There should be plates in the living room cupboard. في No problem, leave it to me. في أطباق، وين قالت الأطباق؟ بأي room؟ Hey, Ethan. ايه. I thought I asked you to take care of the plates. Okay, okay. I forgot. They're in the living room cupboard, right? Yeah, they haven't moved since last time I asked. Okay okay، الاطباق اللي بالغرفة المعيشة. هون هن، منيح قالوا لي عليهم وين. That door is always sticking. الباب هذا ما بيشتغل، خلينا نصلحه. حركة الوالد تبع يوم الجمعة. That's the set my mother gave us. هدول تبع Don't worry, I wouldn't want to be responsible for diplomatic incident with your mother. عرفتوا شباب هدول الاطباق اللي بيكون عليهم زخرفة روميو وجولييت، هدول نفسهم. شات صوت الموسيقى عالي ولا مبطيه كمان؟ ما عم حسه عالي تبع اللعبة. رح انزلها كمان، مشيها هون. حطيت وحدة بالغلط. My God, it's okay، مجرد وحدة، فلازم ننتبه هيك شغلات بتأثر علينا يعني. Play، العب مع الاولاد، اشتغل. Okay بصراحة ايش نسوي؟ نلعب مع الاولاد. I think we'll go outside and play with the kids. هلو عجياني. That's it. I'm free as a bird. Hey, 5 minutes boys, okay? معكم 5 دقايق تلعبوا. Okay, we promise. 5 دقايق لانه رح يجوا الضيوف يعني. Who wants to go first? Me first. No, me first. Easy fellas, you can both have a turn. مين اختار؟ Me first, me first. No, me first. Okay هو لانه عيد ميلاده bro، يعني تعرف انه فهمت شلون؟ All right Jason, let's do the helicopter. Oh my God، راح يموت الولد. بير. Okay الثاني دوره. تعال. It's my turn now. It's my turn. Okay, Sean, get ready. Here we go. وي. طب ليش هذا لعبه هي اللعبة الحلوة ذاك لعبه هيك دوخه مشان يغمى عليه بعيد ميلاده؟ يعني ما حسيت انه في تمييز بين الاولاد؟ يلا حاج زين. Come on, Dad. Show us how strong you are. Big muscles. عم طول ورجينا قديش انت قوي، ورجينا عضلاتك. Be careful. Hang on. كمان. مشكلة مو بس ال dad، انا رح اورجيك قديش انا muscles تبعي قوي بالتكبيس. No way. ما انا ليش طلعت مع العب مع الاولاد؟ This time you're done for. You're gonna pay for all your crimes. سوف تدفع ثمن جرائمك. Surrender, weakling. Say your prayers. ابلع. Come on, Jason. Give up. I am victorious. Watch out. Oh, wow. ما في مزح ابو شريك معي بهيك شغلات. Whoa. ابني مو ابني، انا ما بعرف هيك شغلات bro. Pay for that. Oh, that's gonna leave a mark. Continue. Yeah. Go, Jason. You should not win, son. Yeah. No. My life has come to an end. هلا لما تصير gamer ومعرق على Food's ابنك. ready, kids. You coming in? Okay الاكل جاهز. في طبق انحط معنا بالغلط بس it's okay، رح نسلكه. Sean? Lunch is ready. Okay I'll go جاي get him. Man. انا لازم اروح اجيب الاكل. Come on man، وين الاكل؟ طيب lunch is ready. الاكل هون. طيب ليش عم تقولي lunch is ready؟ هو ال... Why isn't Sean at the table? He should be around here somewhere. وين شون؟ شون! ابني الثاني. Okay يا ليل يا شو. Ethan, please get Sean now. عم دور عليه. It's gonna be cold. يا ليل النسوان شلون ينقوا. حياتي perfect بس زوجتي شوي تحكي كتير. Okay لا it's okay. Hello كنان. شون طلع بدنا ناكل يا رجل. والله العظيم انا ما بعرف، الله باليني بولاد. شون هذا هو. What، وين البلبلي؟ Sean? What's up? It's Merlin. He's dead. What، مات؟ He's dead and it's all my fault. No, it's not, Sean. Of course it's not your fault. عبقول انه مات البلبلي. I'd give anything if he could come back to life. بدفع عيشي لحتى يرجع للحياة. تعرف يا There's some شون، things which just have to happen, في شغلات يعني مقدرة انه تصير even if you don't want them to. حتى لو ما بدك. It's not fair, Dad. هذا غير It's عادل، not غير عادل fair. يا ابي. I know. انا عالم، انا عالم. I know. Okay chapter 1 تعرفنا على صاحبنا، عنده عيلة، الحياة سعيدة، نظامي، ما في اي شيء يعني. نحن عائلة سعيدة، ال perfect American family يعني. Oh, I'd like to have a quick look at some shoes for Sean. رايح ادور Can على you watch احذية Jason for a لشون. minute? I promise Okay. we won't be long. Sure, no problem. يا ليل. We're not going anywhere, are we, رحنا Jason? على المول Come on, وهي honey. رايحة فجأة على محل ألبسة، و guess what، guess what، ما في داعي. هي هذا ال chapter لحاله 3 ساعات. الآلام كلياتها هون، أي واحد متزوج راح يحس. جيسون؟ Jason! He couldn't have gone far. He was here a second ago. هذاك هو، هذاك هو. لا ما هو، بس هذا شلون؟ I'll bet he's gone to see the clown. راح يشوف المهرجين. ضيعنا الولد، ضيعنا الولد. Jason! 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 شباب ايش كان لابس ابني؟ Jason! Jason! هذا ابني؟ اي والله هذا هو. Jason, you really shouldn't wander off like that, you know? جيسون ما تسوي هيك يعني. Awful lot of people in here. Please, Dad, can I have one? I would really love to have بده one. بالونه. Please, Dad, come on. Okay. Okay. Let's go buy balloons. عيد ميلادك يعني و Great. It's okay يعني. Hey, champ. What's your name? Jason. Which balloon would you like, Jason? اي بالونه بدك The جيسون؟ red one. بده الحمراء. Here you go. That'll be $2, sir. Jason, wait for دولار me. على Wait for your بالونة؟ dad, son. It's really crowded in here. Oh my God. طيب okay. ضاع الولد. ادفع له. oh my God، نسيان وين حاطط المصاري. man dude. Keep the change. حدا شاف ولد معه بالونه حمراء؟ It is impossible to try on a pair of shoes with this crowd. okay. Where's Jason? He was here a second ago. بعته على الحمام، هذا اللي جاي. I turned around and he just disappeared. Disappeared? عبد اللي اختفى الولد، وين ضاع الولد؟ Stay here. I'll go get him. خليك وين رايح اشوف الولد وينه، خليك وين. جيسون. oh my God، في اب بالعالم بيضيع ابنه مرتين؟ it's me. اعطوني جائزة افضل اب بالعالم. جيسون. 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 oh my God، وين راح يكون راح؟ جيسون. محل الأحذية تبع البنات؟ بعدين ليش عم فكر أصلا عم فتش هون؟ هلا إذا ولد تركناه بالمول وين بيروح شباب؟ جيسون. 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 هذاك بالونة حمراء. جيسون. يا شباب بعده ايش؟ انا وين انا؟ جيسون. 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 والله بده قتل الولد. جيسون. لك مو جاي على المطاعم؟ جيسون. لا بس ليكون طلع برا المول. جيسون. جيسون. هذاك هو. جيسون. no my God، لا. hey جيسون. لك بعده. جيسون، God, you really had me scared there. هذا مو ابني. oh my God. جيسون. جيسون. يا ولد تعال. لا. جيسون. Shit. Shit. جيسون. Dad. No way. Jason, no! God! Jason! Jason! Oh my God, no! No! No, Jason, oh my God, no! No! Oh my God. No! Twist سريع جدا باللعبة. كنا عائلة سعيدة، كيف تحولنا لعائلة تعيسة؟ ضربناهم عين. and Sony Company تقدم. طب okay، انا حياتي صارت كئيبة. ليش تحول المدينة كلها لكئيبة؟ المدينة كلها صارت كئيبة مثلي، حزينة على جيسون بعد سنتين. oh my God، تشردت يعني بعد ما مات جيسون. هذا حالتي بعد سنتين. شفتوا قبل وبعد كيف صار؟ شون لسه موجود، اكيد ما راح يروح لمحل ثاني يعني. Hi Sean. Hi Dad. الحق علي لو ضليت ساعة اطلع محفظة الفلوس. كما okay، خلينا ننسى هاي المقطع. ما عاد اعرف افتح سيارتي شباب. okay، حزام الامان. okay، ارفع لا قبل ما تشغل السيارة. ظبط المرايا. okay ارفع فرام الايد، شغل السيارة. okay ما في داعي لهذا. And let's go. هلا بعمل حادث وبموت الثاني. dude ايش اللعبة الكئيبة؟ what؟ Wait what؟ ما تقلي مرته تركته واخذت كل شيء وراحت تزوجت وتركت لي الولد، وكانت هي لانه بتحب جيسون اكثر من شون. مرته تركته؟ I wrote a reminder note on the board in the kitchen. Okay خلينا نشوف ايش بده، نتاكد من الموضوع اللي احنا كاتبين على اللوحة انه ايش بدنا نسوي اليوم. قديش الساعة شباب؟ 4:30. It's okay. طبعا اكيد ما راح اجلس، بس خليني اروح اشوف ايش في بهذا. بال4:30 ما ادري ايش، بال6 لازم ناخده على يدرس، بال7 dinner، وب8 بينام. بس ايش هي ال sensor؟ ما ادري. Snack. Okay snack. Time for a snack. Maybe Sean is hungry. Sensor. مين علمنا انجليزي؟ سناك ايش نعطيه؟ Okay عصير. يا شباب لنا سناك للولد مو لي. I mean okay بدنا سناك للولد. قديش صارت الساعة؟ 5. اكل ال6، لازم نعرف كيف نطعميه سناك للولد. Wow ايش الغرفة اللي عندي هون؟ Okay هاي الحمام، حمام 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 بيخوف بس حلو، ما ادري ليش. The original killer striking again. في قاتل متسلسل بالمدينة. Oh my God بلشت القصة تحلو. I like. فبلشت تاخذ منعطف تاني القصة. Hey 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 جيسون شون راح على الحمام ولا؟ طيب bro والله ما عرفت اسوي لك سناك يعني. I'm sorry يعني. والله okay شلون لسه ما اكلنا؟ ايش في؟ البريد. لا ايش هالبريد؟ مخالفة. انا اب فاشل. وين؟ When the parents came home from church, عندما عاد الأهل من الكنيسة كان كل أولادهم راحلون. لقد بحثوا وبحثوا عنهم وبكوا. But it was all to no avail. ولكن لم يكن هناك لهم أثر. Children have never been seen ولم يجدوا الأطفال مرة أخرى. What? شون؟ Okay okay عرفنا محل snack. Okay my bad, my bad son, my bad. حقك. بعدين عندنا homework ما على الساعة 6. قديش الساعة؟ لسه في معوات. كأنه سحبت على الولد وصار موعد دراسته. Okay I'm bad. انا حب التربية فاشل، بكرة السلة فاشل. يا شون. Sean, do you want to do your homework now? Please, Dad, let me watch TV a little while longer. We'll do it later, okay? Now. I think we should just get right to it. Then it's done and out of the way. Now, get your bag and get set up in the kitchen. يلا. I'll help you. خليه يجيب شنطيته ونساعده مشان ايش؟ طيب ليش مطفي الأضوية صحيح؟ يا رب شباب ندرس الولد. بطلنا نساعد الولد، لا نرجع نساعد الولد. طب انا شو ممكن اساعد الولد هيك؟ انا اعتبر هيك عم ساعد الولد؟ okay boring. طب ممكن تعطي الولد شيء يعني إنه سناك خفيف كمان، هو عم يدرس يعني. إنه خلينا معاه، ايش بدنا نعمل؟ بدي استناه حتى يخلص والله، مشان ما يقول انه قلت لي يعني ويصير معه عقد نفسية، بتعرف هدول الاجانب، فهمتوا شلون؟ ايش؟ Dad, I'm finished. Can I go watch TV? okay خلينا نشوف. Let me have a look. مزبوط. Pretty good. برافو. Looks like you're done. Off you go. قال له عافية go. okay هلا نسوي العشاء، رح تصير الساعة 7. يا رب. مو العشاء شباب هلا؟ yep العشاء. بس يا حزركم كيف بنسوي العشاء؟ Grace has Sean this weekend. Seems like he can't wait to get back to his mother. بضل عندي اسبوع ومرة عند امه، معناتها انا وامه انفصلنا وبيجي الولد لعندي احيانا. It's dinner time. I better make something for Sean. okay better make something for Sean. okay فهمنا فهمنا، طلقنا بعد ما الولد راح. اوف اوف يا قلبي، مرض الولد يا حبيبي. You've got a cold coming on. I'm gonna see if I can find some medicine for you. نجيب له دواء. شباب وين الدواء بيكون بالهذا؟ Chat help me man. الوضع بيمشي و I think there's some medicine in the bathroom cabinet. بالحمام؟ Oh my god. شغل الغسالة عشان تيجي فاتورة الكهرباء بكرة. ايه okay لازم هون يكون بهذا الحمام. يا رب اكون جبت الدواء الصح. طب مو كان لازم اغسل ايدي قبل الدواء مو بعد الدواء؟ يلا ما في مشكلة. خد. Here, take this. It'll make you feel better. Thanks, Dad. Do you want me to get your dinner? Oh yeah, I'm really hungry. حق الولد من أول ما Okay, اجى I'll go مطعم. see what I can find. I'll call you when it's ready. ايش رايكم نطعميه البيتزا اللي عندنا ما في غيرها لانه ولا chicken؟ بيتزا بيتزا، خليني اكسب حب الولد. okay بسخن له اياه بالميكروويف طبعا. ما حدا يعلق يعني انا اب عزابي يعني ايش يعني؟ ايش خلصت بسرعة. خلينا نشوف الغسيل ايش صار بالغسالة. okay بده كمان شوي شباب، ما تواخذونا يعني، لحتى تعرفوا قديش معاناة الاب العزابي كيف بتكون. ست بيت ما شاء الله. okay هلا والله حبايبي، وهلا والله بتقطيع البيتزا. هي لي هديك لابني. You can come now, Sean. Your meal is ready. I'm coming. يلا son يلا. خلينا نطفي التلفزيون حاج، لانه بعدين ايش على النوم مثل الختايرة. okay طبعا كالعادة لازم اقعد مع ابني واتفرج عليه عم ياكل، واتفرج عليه عم يشتغل، اتفرج عليه هذا، watch him growing. okay لانه الثاني مات بسببي. تذكرني هي اللعبة كثير ب Detroit Become Human. صحيح جاد؟ طيب دي كلها قطعة بيتزا، بدك كل هالدراما لحتى تاكلها boy؟ Good job man. شبعت طيب ولا بدك كمان؟ الساعة 8 بينام. خصول صحنك؟ او لازم على النوم. الساعة 8 لازم ينام. هاي! انا قلت لك شغل التلفزيون؟ الو؟ كيف بدي اخذه على النوم؟ طيب خلص يعني صار وقت النوم bro. كذا نام. لا نلعب معه شوي يلا معلش. What do you say we play together for a while? I'd rather watch TV. ما بدي العب معي، بدي اتفرج على التلفزيون. So طيب بدك نحكي ايش صار معك بالمدرسة اليوم اقل شيء؟ I don't know about you, your friends, how things are going. Nothing special. هو ما في شيء اصلا خرج احكي لك اياه. طيب اقل شيء ما خليني نص ساعة سهران زيادة بس okay؟ قاعد اتفرج على One Piece. كفو. لا لا ولد صالح. Okay bro, time to bed. Come on Sean, it's time for bed. I'm not tired yet. Can I stay up a little longer? ثواني اشوف قديش الساعة. Okay. All right, we'll wait a little before going to bed. But don't say anything to your mother, okay? يبقى غير شي كرهان اللي نفضني. How are things at school? Is your teacher nice? Everything's fine, Dad. أنا لما كنت بعمرك كنت أروح على المدرسة حفيان وأحارب النمور وأعدي على التماسيح. يلا قوم على النوم. Come on, Sean. It's time for bed. I'm not tired yet. Can I stay up a little longer? لا حاجة يعني زودتها. Now that's not very reasonable, is it? You have school tomorrow. You have to get some sleep. All right, I'm going. Good job. Are you coming with me? Go brush your teeth and put on your pajamas. I'll come up. يلا روح غسل وجهك ومثل ما قال لك البس البيجامة وجاي. Okay الحياة حلوة وما حلوة. هلا اورجيكم حركات الختايرة. انا كختيار لازم اطفي الاضوية كلها. اسوي شيء، اطالع الغسيل من الغسالة. اخذ له الدبدوب كهدية لابني. Bro ابنك شاب مو بنت حتى تاخذ له teddy bear. هاي غرفته؟ اساس surprise surprise. هلا والله، انا اسمي ابو شون مشان تعرفوا كلكم من هلا. برافو. Surprise. Thanks, Dad. Good night, Sean. Night. Dad? نعم. Yeah? Why do you look so sad? I think I just need some time. أبي ليش أنت حزين؟ قلت له لا. To get back to the way things were. بس بدي وقت لحتى You know, Dad, what happened to Jason wasn't your fault. بتعرف إنه اللي صار بجيسون مو سببك يعني، مو غلطك. يبحى على أمك. شطل ساعة. أعطيها النظرة الحزينة من الشباك. غطيه. تصبح على خير son. وهي بوسة. ايش راسم؟ Oh my God، ولد صايبه trauma. I'm sorry boy، بس صدقني كل الحق على امك. لهيك لا عاد تاخذوا النسوان ابدا على المولات. Okay طفي الضوء سكر بقى مشان الولد يموت من الرعبة. No way اطلع عن ال killer. عرفتوا ال killer هذاك اللي قرينا عنه بالجريدة؟ شغل ديكستر، اطلع بوجهين. انفصام شخصية معي؟